زمان ما سجلناش دخول يا جماعة الخير. ادعس. مرحبا حبايبي، يعطيكم الف عافية يا رب، يسعد لي مساكم او صباحكم حسب انتم اي ساعة بتحضروا فيه. جماعتي رجعنا لكم لموضوع التيك توك. اول اشي احنا يعني بدنا نعلمكم كيف تصيروا مثلا ديوانجيه على التيك توك. تيك توك مش بس للمواهب، تيك توك لتصفية الحسابات كمان، والدواوين فن مش عن يا اخوان. انت لو بدك من حدا مصاري يا اخوي لا تروح ترن عليه او تهدده وتوقف له على باب البيت وبسوي وبعمل وتشكي عليه، لا. هسه صار بامكانك تفوت على التيك توك تنزل له 3 4 فيديوهات وتهدده فيهم وتقول له انا مش راح اسكت ومالها عكه مع بلفق. هسه يا جماعة الخير اخذ الحق غير، اوعى تاخذ حقك على ارض الواقع، خده على المواقع. بس ما ننسى انه نوقف دقيقتين احترام لاول ديوانجي تم رصده في المملكة. شغل لي. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa, I'll take you to the candy shop. Yeah, One more taste of what I got. Uh-huh. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl. تحياتي. هذا هو ال godfather تبع الدواوين على التيك توك، يعني هو اساس الصنعة. انت بالنسبة لنا في الاردن زي جبل بالنسبة للبنانيين. وهسه تعالوا نفوت باول فيديو معانا، بس لا تنسوا تحطوا like للفيديو، تحطوا comment، وتزبطونا معاكم، وتشتركوا بالقناة وبالصفحه وبس. تحياتي لكم، ويلا روح على اول فيديو. احنا سلمة جتك جت، جبل عالي نهد وهد، واليتمرجل معانا. جبل عالي نهد وهد. نقزني. عالي نهد وهد، جبل عالي نهد وهد. ماشي ماشي، بهد معاك الجبل، ماشي ولا يهمك، عادي حبيبي. لو بدك ترحل تنقل عفش باجي بساعدك كمان. واليتمرجل معانا. ماله يا جماعة الخير؟ ايش في حدا يفهمني؟ مش فاهم يعني. ولابس نظارات بالغرفة ليش؟ يا زلمة راح اصير افكر فيك اكثر ما بفكر في حبيبتي، يا زلمة ارحمني يا زلمة. خلص جبل عالي، نسيبك تهد الجبل براحتك. اسمع يا صاحبي، إذا ما عرفت تموتني وأنا عايش، لما أموت تعال طخ على قبري. إنه إذا ما طخيت راح أطخ على أمك. ودوا اياه. ترجمة الفيديو يا جماعة الخير انه لو صاحبه ما طخ على قبره هو راح ياخذ مغادرة من القبر ويجي يطخ على امه ويرجع عادي. واضح انه مبتدئ في الدواوين على التيك توك، لساته training يعني، لسه تحت التدريب. الله يوفقك حبيبي، شد حيلك، الك مستقبل، استمر. واذا صاحبك ما طخ على قبرك اطلع طخ على امه، ضروري تطخ على امه، ضروري. يلا نروح للي بعدك. Nothing can stop me, I'm all the way up. I hit him up and told him color money. في عنده lag بالفيديو، انت فاهم يعني، يعني في عنده، هو الفكرة وصلت، هي الفكرة وصلت. هو قصده انه يرمي الكندر بعدين يرفع رجله ويبين انه مشخص. Can stop me, I'm all the way up. I hit him. الترند هذا حلو، عجبني يعني، وانت اديته بشكل رهيب جدا. لولا انه استغفر الله العظيم يا رب. الفيديو نظارات حلوين، النظارات حلوين، انت ركز في النظارات الشمسية. Can stop me, I'm all the way up. I hit انت بعيد كل البعد عن الترند، انت بعيد يا معلم. يلا على اللي بعده، يلا. جيت يا صاحبي عشان اذكرك بكلمتين، بكره بس تموت اعرف انه الكفن تبعك انا اللي راح اشيله على ظهري، مش على ظهر البنات يا صاحبي. هاي يا جماعة الخير الجملة معتمدة بكل مراكز الدواوين. انت بما انك ناشئ او حابب انك تصير زلمة دوانجي، لازم تحفظ الجملة هاي لانه راح تجيك في الامتحان. واحلى اشي فيه انه صاحبه تاثر من كلامه، انتوا يعني اخذ الوضعية هاي، انتوا بالله عمل لي عليه zoom، يعني عمل لي عليه zoom. مش على ظهر البنات يا صاحبي. حبه جنة عشت فيه، قربه فرحة حلمت بيه. بيني وبينكم يا جماعة الخير، يعني لو اسمع الجملة هاي من صاحبي انا اول حركة راح اعملها هيك واسحب حالي واروح فورا فورا فورا، ما عندي كلام احكيه يعني. اللي بعده. والله اذا شركة تيك توك بتحسب للاجانب 100,000 حساب وبيطلعوا الصدر وبيطلعوا كل اشي، واحنا عشان نغلط غلط واحد يطيرون حسابنا، لا عمي احنا زلم وإلنا حق، تمام؟ بدي افرجيكم شو احنا. حبيبي بدي اقترح عليك اقتراح صغير يعني، وانت بتحكي حط لك سندويشه ورا دانك، احتمال تجوع انت فاهم، كل شوي تاخذ لك عضه يعني، اعمل سندويشه لبن سنيوره حطها ورا دانك، غذي حالك انت فاهم، عشان هيك تنصح. فعليا موظفين التيك توك مش مزبوطين، لازم تضربهم كلياتهم كلياتهم. اذا ما حتى الضوء فصل من الخوف. بس هاي صارت خلص خلص، فصل فصل، اطلع لي فاصل. حبه جنة عشت فيه، قربه فرحة حلمت بيه. خلي هيك محتواك بجنن. شوف يا حبيب قلبي، انا ايمن الراس لليل دواس دواس. شوف اللي ما بيعرفك بجهلك، واللي ما بيعرفني اكيد جهلني. شوف انا قادر انه اقدم لك كثير محتويات، بس بدي دعم منك. اعمل like وحركة ال explore وافقع لي متابعة، يعني ما بتخسر اشي. شوف اذا بدك مصاري بعطيك، اذا بدك اكل بطعميك، اذا بدك حماية بحميك، واذا بدك اسلحة ابشر بعزك. السلام عليكم. like و explore يا اخوان، جد ما تقصروا. عجبني يعني، عجبني المقطع، اسلوبه سلس في الحكي الشاب يعني، ربنا الله هو الوحيد اللي بيحكي explore صح. برافو، انا عجبني والله. بس في مقطع نفسي اعيد لكم اياه. شوف اذا بدك مصاري بعطيك، اذا بدك اكل بطعميك، اذا بدك حماية بحميك، واذا بدك اسلحة ابشر بعزك. شوف اذا بدك عشا بعشيك، واذا بدك تتمشى بمشيك، ولو بدك cover لتليفونك بعطيك. شوف لو بدك تحضر الفيديو بدون ما تحط like انا بفرجيك، ولو حطيت like انا بحميك. شوف حط لي فيديو ثاني. وهسه يا جماعة الخير عازمكم على فيديو تعليمي عن بر الوالدين، ورقة وقلم لاني راح اسأل بالفيديو بنهاية الفيديو. انت يا حتى الله يرضى عليك قومي ساعديني. نعم نعم، وانا شو دخلني؟ ما اسمعكش، ما اسمعك. تعرف شغلة؟ انا كله يا امي انت طالق. لا يا يما، لا يا يما، هسه قاعدة يما. واقول لك يما وانت كمان طالق، اطلعي لي برا، بديش حدا في البيت، يلا كل خدي مرتي وامي، يلا كلكم برا، كلكم برا، بديش حدا في البيت. اعطيني لحن حزين شوي، خلينا نحكي مع بعض شوي جد. يعني كل واحد متجوز، كل واحد ناوي يتجوز لازم يعمل هيك مع مرته. انا بتمنى من الجميع من هسه، من هسه يطلق مرته احتياط، الاحتياط واجب. شو بتستنى؟ تستنى مرتك عبال ما تروح تحكي لامك هالجملة هاي؟ لا تستنى، طلق. الا الام يا جماعة الخير، الا الام. نداء الى كل النسوان، اي واحدة متجوزة اذا عند حماتك قالت لك قوم اشتغلي معي، قوم اشتغلي معها، او طلع يمين وشمال شوفي جوزك موجود ولا لا، عشان اذا مش موجود لا تشتغلي معه. هاي حبايب قلبي، كل عام وانتم بخير، رمضان كريم. طبعا انا تحجبت عشان شهر رمضان، وخلاص لبست الحجاب. طبعا انا اليوم ما قدرت اصوم عشان انا اليوم علي. ما بدنا نكمل الفيديو عشان في تجاوزات كثير بالحكي، بدناش نقضيها تشفير. يعني مبدئيا هذا شاب، هذا شاب ومغطي هو تفاحة ادم بالحجاب. لا ما اظنش هذا عنده تفاحة ادم، اكيد هذا عنده كيوي هو، انت فاهم؟ لانه كثير دلوع، كثير كثير طري. وبعدين مالنا يعني، احنا كنا فيديو احنا الزلمة الجد الجد ووصلنا لهاد، وصلنا لهاد، شو اللي صار فينا؟ هسا لازم اجيب الدكتور النفسي الخاص فيي، انا تعبت، لا انا تعبت، انا كل ما اتعب من الفيديوهات لازم الجأ له، لازم لازم لازم. افتح لي على الدكتور تبعي. كل الناس بتسأل تقول يا زلمة انت ضحكتك حلوة دايما، ليش كئيب؟ بضحك، فرجيك اني بضحك، بس ضحكتي ضحكة كسرة، لأنه اللي بنحبهم راحوا عني. هذا يا اخوان مثل الاعلى في الهموم، مثل الاعلى في النكد. هذا بفطر هرمونات، هذا بفطر هرمونات، هذا دكتوري. انا راح اكتئب من وراه، بس مبسوط مبسوط. بتعرفوا يا جماعة الخير، هذا لو حب يشم الهوا وين بيروح؟ يعني لو حب يطلع رحلة يغير جو بروح على المقابر، بيعمل هش ونش غاد. شو بتفكروا؟ مستحيل يفرح في يوم، مستحيل. هذا عنده يا اخوان عمى افراح، ما عنده عمى الوان. عن جد انت حياتك كلها ابيض واسود دكتوري، انت دكتوري المفضل، وانا راح اضل على حبك ثابت. شكرا دكتور كثير كثير، شكرا. هيحاولوا يقشوك ويحبطوك ويكسروك، خليك دايما جامد، جرب حاول عاند. هيقطعوك وتملي يفشلوك يبكتوك ويزهقوك، وما تزعلش. الله يكون بعون اولادك عن جد. شكرا يا حج، انت لسه بتعطينا امل في بكره. انا مهما كبرت صغير، انا مهما عليت مش فوق، انا هذا اللي كسبته من الفيديو. يشبهك قلبي كنك القلب مخلوق، وعيوني لا شافتك وجهي تغير، في الأرض ما يشبهني غيرك ولا يلوم، ومن الفضاء ما مثل. طبعا انت صافن بتقول يا ترى ابو المش شو بده يحكي عليها. لا لا لا، شو بدي احكي عليها؟ انا كل اللي بدي احكي لها اياه انه انت ربنا ماخذ منك النظر بس معطيك احبال صوتية، اللهم صل على سيدنا محمد، بتجنن. انا لو عندك مستعد اسمع لك 5 6 ساعات عادي، ما ملش من صوتك، صوتك كثير حلو على راسي انت بالفيديوهات ال VIP. وقبل ما ننهي الفيديو لا تنسى تضيفنا على الانستغرام، هناك بنزل ستوريات شبه يومية، تمام؟ وهناك بنتواصل مع بعض بشكل اكبر وبتعرفني وبعرفك اكثر، تمام؟ ضيفنا على الانستغرام مش راح تندم. يسعد لي مساكم، وتحطوا like ودعمونا بالفيديوهات. يلا سلام، اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة.